Bonjour tout le monde, j'espère que tous vous allez bien. Donc aujourd'hui nous allons commencer une série de français et nous allons commencer par la conjugaison du présent de l'indicatif. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. إذا اليوم كما كتشوفوا هضرت معكم باللغة الفرنسية. إذا كيف ما قلت إن شاء الله غادي نبداو واحد السلسلة ديال الفرنسية وغادي نبداو إن شاء الله بلا كونجيغيزون ديال لو بريزون دو لانديكاتيف الحاضر البسيط. اذا نبداو على بركه الله. اول حاجه خصنا نعرفوا علاش كنستعملوا لو بريزون دو لانديكاتيف، اشنا هي الوظيفه ديالو. كنستعملوا لو بريزون في ثلاثه ديال الحالات: اون اكسيون اون تران دو سو رياليزي، واحد الحدث اللي في الطور ديال الحدوث، يعني شي حاجه اللي كتوقع الان في الحاضر. une action habituelle ou régulière، واحد الحاجة اللي كنديروها اعتياديا بشكل يومي، يعني واحد العادة. une vérité indépendante du moment où l'on est ou une remarque. لا une vérité يعني واحد الحقيقة، مثلا الأرض بيضاوية الشكل، هنايا نقدروا نستعملوا لو بريزون حيت هادي حقيقة. ولا نستعملوا لو بريزون الا بغينا نديرو شي ملاحظه، مثلا الشمس مشرقه، هذه ملاحظه. اذا ندوزو نتعرفوا على لا كونجيغيزون تاع البريزون. اذا كيف ما كنعرفوا انه لي فيرب اون فرونسي سون 3 جروب. الافعال باللغه الفرنسيه هما 3 ديال المجموعات. كاين premier groupe اللي كيسالي ب ER، كاين deuxième groupe اللي كيسالي ب ER، وكاين troisième groupe اللي كيسالي ب RE. إذا نبداو إن شاء الله بلو premier groupe، les verbes du premier groupe en ER. إذا les terminaisons تاع le verbe en premier groupe هما مع le singulier، مع les articles تاع singulier اللي هما je و tu و elle. جو كنديرو في الاخر واحد الملاحظه، فين ما كنبغيو نصرفوا شي فعل في اللغه الفرنسيه في اي زمن كيف ما بغى يكون، ديما تنحذفوا لا تيرمينيزون ديالو، كنحذفوا ليه او ار ولا اي ار ولا ار او، عادي كنبداو نصرفوا. اذا ملي كنحذفوها جوج حروف الاخرى في البريزون في البروميير جروب، اش كنزيدو مع جو؟ كنزيدو مع tu كنزيدو اس، مع ال كنزيدو مع نو كنزيدو ons، مع vous ez، ومع ال avec s كنزيدو ent. نديرو واحد ليكزامبل باش نفهمو. ناخذ مثلا المثال ديال لو فيرب شونتي. شونتي هي غنى باللغه العربيه. جو شونت، كيف ما كتلاحظوا حذفنا ار وزدنا je chante، tu chantes، ما كنطقوش بهذيك اس اللي كاينه في tu، كيتسمى lettre muet، حرف صامت ما كنطقوش به. tu chantes، il chante، nous chantons، vous chantez، il chante. هاد ال افيك اس بزاف ديال الناس كيغلطوا فيها وكيقولوا مثلا il chante، لا خطا. بالنسبه لا كونجيغيزون في ال افيك اس في البريزون كيتنطق il chante، ما كنقراوهاش كنقراوها بحال كاينه ان تي، حروف صامته. il chante. ندوزو quelques particularités parmi les verbes du premier groupe، بعض الاستثناءات في الفيرب ديال البروميي جروب. كاينين مثلا بعض الافعال اللي كتسالي بايغريك. هاد الافعال اللي كتسالي بايغريك من بعد ما كنحذفوا ار باش ندوزو نصرفوا في لي 3 بروميير ارتيكل تاع سينغولير، كنحذفوا ايغريك وكنديروا بلاصتها اي في لي 3 ارتيكل الاولين، وحتى في ال افيك اس الاخرى تنحذفوا فيهم ايغريك وكنبدلوها باي. فنو وفو كتبقى عندنا، ما كنحيدوهاش ما كنحذفوهاش. نديرو مثال مثلا اسوي، je suis
t'essuies, elle essuie, nous essuyons, vous essuyez, elle essuie. شفتوا حذفنا y في الثلاثه الاولين وفي الاخر الى افيك اس في نو وفي فو كتبقى عندنا. نفس الشيء بالنسبه لابوي، يعني هاد القاعده كتطبق على كاع لي فيرب اللي فيهم y من قبل ار، كاع لي فيرب. مثلا appuyer j'appuie, tu appuies, elle appuie, nous appuyons, vous appuyez, elle appuie. واضح؟ إذن ندوزو لي فيرب اون سي او ار، الافعال اللي كتسالينا بالسي او ار. اشنا هو التغيير اللي كيطرا عليها؟ هو ان هذيك السي كنبدلوها بالسي الاخرى اللي فيها هذيك اللعيبه لتحت فنو، غير فنو بوحدها، في الباقي ما كتغيرش. نديرو مثال: percer je perce, tu perces, il perce, nous perçons, vous percez, il perce. اذا كيف ما لاحظتوا فنو راه زدنا هذيك اللعيبه من التحت ديال السي، غير فنو بوحدها، في الشيء الاخر لا. lancer je lance, tu lances, il lance, nous lançons, vous lancez, il lance. حتى هاد القاعده كتطبق على كاع لي فيرب اللي فيهم سي قبل من او ار، يعني لي فيرب تاع بروميير جروب. بالنسبه دابا للافعال اللي كتسالي بالجي او ار، جي او ار اش كنديرو؟ حتى هي كاين تغيير غير فنو بوحدها. اش كنديرو؟ كنحتفظوا ب ما كنحذفوهاش، عاد كنديرو او ان اس بحال نو ناجون احتفظنا ب عاد درنا او ان اس بحال حذفنا غير ار. ناجي جو ناج، tu nages, il nage، هادو ما فيهم حتى شي مشكل، طبقات عليهم القاعده. نو ناجيون خلينا وزدنا لا تيرمينيزون او ان اس. فو ناجي، il nage، حتى هادو ما فيهم شي مشكل. manger je mange, tu manges, il mange, nous mangions, vous mangez, il mange. يعني كاين الاختلاف غير فنو بوحدها. دابا لي فيرب اللي كيساليو ب elle. certains verbes prennent un accent، بعض الافعال كتزاد ليهم l'accent. d'autres double le l، وحدين اخرين كتولي عندهم double l. نديرو مثال باش نفهمو. par exemple le verbe peler je pèle، كيف ما كتلاحظوا ولات عندنا او accent. tu pèles, il pèle، nous pelons، vous pelez، il pèle. يعني هذاك لاكسون كيف ما لاحظتوا كيتزاد غير في لي 3 زارتيكل الاولين وفي ال افيك اس، فنو وفو ما كاين حتى شي تغيير. هذا بالنسبه لي فيرب اللي كتزاد ليهم او اكسون. بالنسبه لي فيرب اللي كيتولي عندهم دوبل ال، مثال ديال ابلي. لي فيرب بحال ابلي كتولي عندهم دوبل ال، مثلا j'appelle، tu appelles، il appelle، nous appelons، vous appelez، il appelle. la même chose بالنسبه لاكسون، حتى هنايا كتكون ال وحده فنو وفو. لاحظنا ان في بولي فنو وفو ما تزادش هنا لاكسون، حتى في فنو وفو بالنسبه لال كتبقى عندنا غير وحده، يعني التغيير كيكون في ليزارتيكل 3 الاولين وفي ال الاخرى. les verbes ont été prennent un accent et d'autres doublent le t. حتى هنا لي فيرب اللي كيساليو بإتي شي وحدين كيتزاد ليهم لاكسون وشي وحدين كتولي عندهم دوبل تي، بحال المثال ديال بولي وديال ابولي.
في لي زارتيكل 3 الاولين كتزاد عندنا لاكسون، وفي ال افيك اس في نو في فو ما كاين حتى شي تغيير، وفي لي زارتيكل 3 الاولين كتولي عندنا دوبل تي، وفي ال افيك اس الاخرى، وفي نو في فو ما كيوقع حتى شي تغيير. مثال اشتي بالنسبه لاكسون، جاشيت تشاشيت il achète، كنلاحظوا انه ولات عندنا او اكسون. nous achetons بقات كيف ما هي، ما طرا حتى شي تغيير. vous achetez حتى هي ما كاين حتى شي تغيير. il achète زادت عندنا اكسون. jeter je jette tu jettes il jette nous jettons vous jettez elle jette. فنو فو ما كاين حتى شي تغيير، في لي زارتيكل الاخرين ولات عندنا دوبل تي. لي فيرب اون كيير يكير، لي فيرب اللي كتسالي بكي او ار وبجي او ار. اشنو كيوقع هنايا؟ هنايا كنحتفظوا غير ب او اللي كتكون من ورا كيو من ورا جي كنحتفظوا بها، ما كنحذفوهاش. مثلا le verbe manquer، je manque tu manques il manque nous manquons vous manquez il manque، بقات عندنا او من ورا كيو ما حذفناهاش. نفس الشيء بالنسبه larguer، بقات عندنا او من بعد جي. je largue tu largues il largue nous larguons vous larguez il largue، ما تحذفاتش. مزيان. دابا نشوفو لا conjugaison au présent de l'indicatif بالنسبه لي verbe de deuxième groupe اللي كيساليو بلينا ب اي ار. بالنسبه لي verbe ديال deuxième groupe اشنا هما لي terminaisons؟ كتكون عندنا في جو اي اس، في tu اي اس، ال اي تي، نو اي دوز اس او ان اس، فو اي اس اس او زد، في ال افيك اس اي دوز اس او ان تي. بالنسبه لهاد الفعل ديال دوزيام جروب، لي فيرب ديال دوزيام جروب ما فيهمش شي تعقيدات، كتكون عندهم تيرمينيزون وحده هي هذه اللي عندنا في الطابلو هنايا، ماشي بحال البروميي جروب. هنايا ما كاينش المشكل في دوزيام جروب. نديرو مثال ديال لو فيرب فينير. je finis tu finis il finit nous finissons vous finissez ils finissent. كما العاده كنحذفوا اي ار، يعني لي دو لتر الاخرين اللي كيحددوا لينا اش من جروب هذاك لو فيرب، وكنزيدوا لي تيرمينيزون بالنسبه لكاع لي فيرب تاع دوزيام جروب. دابا نشوفوا اهم جوج ديال لي فيرب في الفرنسي هما être و avoir، كيتسماو لي زوكسيليير être et avoir. la conjugaison ديالهم في le présent de l'indicatif. بالنسبه لêtre je suis tu es elle est nous sommes vous êtes ils sont. avoir j'ai tu as elle a nous avons vous avez ils ont. هاد جوج كيف ما سبقيه وقلت لكم اهم جوج ديال لي فيرب في لا لونغ فرانسيز، خاصنا نكونوا عارفينهم وحافظينهم عن ظهر قلب. بالنسبه لي فيرب دو تروازيام جروب، لا بلوبار تاع لي فيرب لي تيرمينيزون ديالهم هما اس في جو، و اس في tu، و تي في il، او ان اس في نو، او زد في فو، او ان تي في ال. نجيو اكزامبل. بالنسبه لي فيرب تاع تروازيام جروب كاين شويه واحد التعقيد، يعني ماشي كلهم كنحذفوا ليهم ار او وكان نزيدو هذيك لي تيرمينيزون. كاينين شي وحدين اللي عندهم واحد لا كونجيغيزون اكسبسيونيل، يعني خاصه بهم غير هما. مثلا الفيرب الي، الي واخا كيسالي ب ار غادي تقول لي راه كينتمي للبروميي جروب، لا، الي هو واحد الفيرب استثنائي كينتمي للتروازيام جروب واخا تيسالي ب ار. كيفاش كيتصرف؟ جو في، يعني جو في ما كاين حتى شي حاجه اللي كتدلينا على الاصل ديال الفيرب، راه هو الي كيتبدل كامل. جو في tu vas il va nous allons vous allez ils vont. dire حذفنا ر او. je dis tu dis il dit nous disons vous dites ils disent.
le verbe faire. Je fais, tu fais, il fait, nous faisons, vous faites, ils font. Le verbe venir هو aussi qui s'élève IR, يعني normalement خصو يكون في deuxième groupe, ولكن هو verbe اللي ما خاضعش القاعدة كينتمي ل troisième groupe. Je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. يعني كاين دي verbe اللي ما تيخضعوش للقاعدة. الحل هو أننا نحفظوهم كيفاش كيتصرفوا. Partir. Je pars, tu pars, il part, nous partons, vous partez, ils partent. هذا خاضع للقاعدة. كنلاحظوا هذوك لي تيرمينيزون اللي ذكرت لكم قبيله انهم مطبقين هنا. pouvoir, je peux, tu peux, il peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. هنايا كاينه x في جو وفي tu وفي الباقي راه خاضع للقاعده. vouloir, vouloir بحال pouvoir, نفس la conjugaison. je veux, tu veux, il veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent. حتى هو كتزاد ليه x في جو وفي tu وفي الباقي راه كيخضع للقاعده. واخا كتبدل عندنا فيهم بجوج او ب او عفوا كتبدل او ب او. prendre, je prends, tu prends, il prend, nous prenons, vous prenez, ils prennent. هذا تا هو ما تيخضعش القاعده كيتصرف بوحدو. le verbe voir. je vois, tu vois, il voit, nous voyons, vous voyez, il voit. كتلاحظوا هنايا انه في نو وفي فو بدلنا اي باي وفي الباقي راه ما كاينش مشكل كيبقى حتى هو خاضع للقاعده في زارتيكل الاخرين. اذا هكا غادي نكونوا وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا وخديتوا فكره على لو بريزون دو لانديكاتيف.